تفلتي مني؟ وين بدك تفلتي مني؟ ها؟ بعدك ما تعلمتي يا امال؟ ها؟ انا ماني عاطف، انا ماني جوزك الاهبل. ما تعلمتي؟ ما تعلمتي انه انا ماني اهبل؟ ها؟ مثل جوزك؟ ها؟ لأنا من تحت سابع أرض بجيبك، تحت سابع أرض. بوس إيدك اتركني. بوس إيدك؟ بوس إيدك؟ بدي بوسك إجري، شو بدي منك؟ حبستيني ودزيتي علي يا كلبي، رحتي تجوزتي؟ تاجرت بالمخدرات كرمال عيشك العيشة اللي بدك إياها، اشتغلت بالوسخ كرمال عمل لك كل شيء، انت لبطتيني مثل ما لبطتي جوزك بعد ما شبعتي مني. ايه؟ رحتي تجوزتي، تجوزتي وحبستيني. حرام عليك، مش أنا اللي دزيت عليك، مش أنا، أنا حبيتك من كل قلبي، حبيتك من كل قلبي، لك ترك بنتي طفلة وهربت معك. لأنك وحشة، لأنك بشعة، لأنك حيوانة. دخيلك دخيلك ما تقتلني، بوس ايدك، بعمل اللي بدك اللي بدك اياني بعمله، بترجيك بوس اجرك ما تقتلني. اخ اي اقنعيني، بدك تقنعيني ليه ما بدي اقتلك؟ بدك تقنعيني ليه بدك تضلك عايشة؟ يلا اقنعيني، ولك يا اقنعيني.